سبق وأعلن المجلس الأعلى للانتخابات التركية أسماء 36 حزباً سياسياً يحق لهم خوض الانتخابات وفي هذه المعركة الانتخابية التي يعتبر أبرز المتنافسين بها هم حزب العدالة والتنمية وحزب الشعب الجمهوري فإنه في غازي عنتاب ستكون فاطمة شهين هي المرشحة الأولى لحزب العدالة والتنمية حيث قد أشارت إلى رغبتها الجادة في تقديم وتطوير غازي عنتاب ويتوقع أن تسهم خبرتها كرئيسة للبلدية سابقة في تعزيز التنمية المستدامة وتحسين جودة الحياة للمواطنين ويأتي هذا الترشيح في إطار استمرار جهودها في خدمة المجتمع المحلي والتركي وتعزيز التواصل بين السلطات المحلية والمواطنين وقد أعلنت بعض النقاط المهمة في برنامجها الانتخابي حيث وعدت بمشروع سد مياه شرب الذي ستبنيه البلدية بقيمة 13 مليار ليرة تركية وذكرت شاهين أيضا أنه سيتم تحقيق توفير في الطاقة بقيمة مليار ليرة تركية سنويا من خلال هذا المشروع العملاق وقد تحدثت أيضا عن مشروع غازي راي الذي سيتم تمديده إلى مطار غازي عنتاب وسيتم بناء خط جديد بطول 15 كيلو مترا حيث قالت شاهين في مقابلة لها أن القطارات المحلية والوطنية ستأتي بعد 6 أشهر وفي حال وصولهم سيتم تمديد غازي راي لخط جديد بطول 15 كيلو مترا قادم وأشادت بثقتها في رجب طيب أردوان وتحالف الشعب ومنظمات حزب العدالة والتنمية في حال قدم نظيرها التركي مزافر إير ترك برنامجه الموجه للمطاعم الشعبية حيث أكد على أنه سيقوم بخفض قيمة الغذاء والحصول على الموارد الغذائية من مصدرها لتصل بشكل صحي وأسعار مدروسة إلى الشعب إضافة إلى وعوده أيضا باتخاذ إجراءات للحد من قيمة فواتير المياه أما في اسطنبول فهي لمرشحه إكرام إمام أولو الذي ترأس بلدية اسطنبول في الخمس سنوات الماضية والذي ركز أيضا في برنامجه الانتخابي على مشاريع تضمن سلامة المواطن في حال حدوث الزلزال المحتمل في اسطنبول هذو سيقوم بتنفيذ مشروع المناطق الخضراء الآمنة وتنفيذ مشروع الإنذار المبكر والطوارئ إضافة لتقديمه تدريبات للتوعية بالكوارث لمائتان وخمسين ألف مواطن تركيا من سكان اسطنبول كل عام كما وتعزيز مائتان وخمسين منشأة واثنان وثلاثون منشأة بحرية في حال جاء في برنامج نظيره المرشح من حزب العدالة والتنمية مراد كوروم في اسطنبول الذي أعلن خلال اللقاء بمشاريع متعلقة بالبيئة كما أضاف مشروعه الذي يسمى توأم اسطنبول الرقمي لإدارة الكوارث الطبيعية المحتملة كما وعد جميع العمال المفصولين ظلما في اسطنبول لإعادتهم لأعمالهم في حال استلامه